السلام عليكم مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في قناة نيزو كيتشن. الفيديو ديال اليوم فهو عبارة عن فينونسي لأول مرة غادي نصاوبهم للمبتدئين اللي بغى يصاوبهم في الدار، فهما كيجيو زوينين بزاف. فانا جربتهم في الاول كانوا كيتسحبني صعب بالحق. ساهلين. بون غنخليكم في هذا الفيديو باش تتابعوا معايا جميع المراحل اللي صوبت بها هاد الطبق ديالي. بركة الله. فبالنسبة للمقادير فأنا احتاجيت عندي 120 غرام ديال بودرة اللوز، 120 غرام ديال زبدة ديال النوازيط فأنا صوبتها في الدار، غادي نقول لكم الطريقة كيفاش. عندي 4 بياض البيض، عندي 60 غرام ديال الدقيق، وعندي 175 غرام ديال السكر كلاصي، وعندي فاني. فالآن غادي نبدا في طريقة التحضير ديالهم. في إناء غادي ندير اللوز، بودرة اللوز، غنضيف على 60 غرام ديال الدقيق، نضيف على 175 غرام ديال السكر ثقيل، وواحد الفاني. غادي نحرك جميع النواشف ديالي مزيان. ابخي كنزيد عليهم بياض البيض وانا كنحرك. في هذه العمليه خاصها ضروري تحرك مزيان باش كيتجانس جميع العناصر. بعد ما كنحركوها مزيان الان غنضيف عليها البيغ نوازيت ديالي. فكيفاش كنصوبوها؟ فقط كنديروها في كاسرول ونديروها على نار مهيله كطيب. ضروري تكون العافيه ناقصه مزيان، كنديروها طيب حتى كتعطينا اللون الذهبي صافي، وكنخليوها تبرد ونخدموا بها. السي ديالي من بعد ما بات ليله كامله في الثلاجه كيجي على هذا الشكل كيف كتشوفوا. ضروري ما كتبات، يعني بحال تصوبوها بالليل ولا غد ليا عاد تخدموا بها ضروري. فانا هاد العجينه غنقسمها على 3، وحده غادي ندير فيها لاغوم ديال النوكا، لاغوم ديال البيستاش، وكذلك الفيرميسال نوار. فانا غنقسم هاد العجين ديالي كامل، الخليط ديالي كامل على 3 كيف كتشوفوا. نقسمو متساوي، نديرو على 3 درتهم جيب النيات. فالان غادي نضيف عليهم وحده، غنضيف عليها معلقه ديال لاغوم ديال النوغا و ميم طون لاغوم ديال الكافي. انا زدت عليها مهم اللي بخا راه كيدير. هذه درت فيها لاغوم ديال البيستاش، وهنا عندي الفيرميسال نوار. بون انا غادي نخلط لاغوم ديالي مع لاباط لي صوبت على هذا الشكل. خصنا نخلطو مزيان حتى كيتجانسوا. هذه ديال البيستاش وهذه ديال شوكولا فيرميسيل. وانتم كيبقى لكم الذوق والاختيار، كيبقى لكم اي شكل بغيتو كتصاوبوا. فهذا هو الخليط ديالي كيجي على هذا الشكل. هادو هما لي مول ديال السيليكون اللي عندي، كيكون خاص النوعيه تكون مزيانه. هادو اللي كيطيبوا في الفران خذوا لا كاليتي تكون مزيانه، حيتاش ضروري يكونوا هادو اللي كيطيبوا في الفران. فانا درتو في البوش ديالي. الان غادي نبدا نديرهم في لي مول ديالي. بالنسبه ما نعمروش القوالب ديالنا، فقط كنكتفيو بالنص الكميه في القالب، حيتاش من كتدخلهم الفران دغيا كيتنفخوا. فكندير فقط النص ديال القالب ديالي. فالان من بعد ما عمرتهم كنديرهم فوق سطح العمل بحال هكا وكندخلهم الفران. غادي نديروها ديال البيستاش، فهي حتى هي ما كنعمروش القوالب ديالنا، فقط كنكتفيو بالنص كيف كتشوفوا. فانا درتهم في لي بوش باش كيسهلوا عليا الطريقه ديال التوزيع ديالهم، احسن من المعلقه جاني هكا سهل. فالان كنديرهم فوق سطح العمل على هذا الشكل كيف كتشوفوا. راني ما عمرتهمش وكندخلهم على الفران اللي سخون على درجه 180 من الفوق ومن التحت، وكنردوا لهم البال لحقاش راه دغيا كيطيبوا، ما كياخذوش وقت بزاف. تقريبا 15 دقيقه ما كاملش. فهذا ديال الشكل الثالث ديالي.
طابو، فانا كنخليهم فوق سطح العمل حتى كيبردوا مزيان، عاد نحيدهم من المول ديالهم. من بعد ما طابو حيدتهم من المول ديالهم، من بعد ما بردوا كيجيو على هذا الشكل. هادو ديال البيستاش وهذا ديال الشوكولا والاخر ديال الكراميل والنوكا. فالان عندي هنايا بالنسبه للديكوراسيون غادي نحتاج عندي الليمون معسل، فغادي نديرو في القوالب ديالي على هذا الشكل كيف كتشوفوا. فمن بعد ما وزعته كامل غادي ندير فوق الليمون المعسل ديالي، فانا درت شوكولا بلون كيف كتشوفوا. ما كنعمرهاش، فقط كنكتفي بالربع ديال القوالب ديالي. كنحاول انني نخبطهم فوق سطح العمل على هذا الشكل باش الشوكولاته يجينا متساوي. الان غادي نبدا نحط كل قطعه ديال الفينونسي ديالي، غادي نحطها فوق الشوكولا ونحاول انني ما تهبطش ليا بزاف، فقط كنديروها من الفوق على هذا الشكل كيف كتشوفوا. من بعد ما وزعتهم كاملين غنديرهم في الكونجيلاتور على هذا الشكل ديال الفينونسي. فانا غادي نزينهم بالنوغا اللي كطيب في الفران. فاحتاجيت عندي هنايا 150 غرام ديال الزنجلان، انا استعملت البيض. عندي 70 غرام ديال السكر خشن، سكر سنيده، وعندي 90 غرام ديال الجلوكوز، وعندي 70 غرام ديال الزبده. ففي اناء غادي ندير الجلوكوز ديالي 90 غرام، غادي نضيف عليها معلقه كبيره ديال الماء، وغادي ندير سكر سنيده، وغادي ندير الزبده ديالي 70 غرام. فالان غادي نديرهم فوق البوطه ونبقى نحرك الخليط ديالي على هذا الشكل حتى كيذوبوا ليا مزيان. ضروري نحركوها. دابا غادي تبدا كتغلي لينا على كيف كتشوفوا. كدير هذاك الفقاعات، من بعد ما كدير الفقاعات فيها في الكاسرول كامله صافي. دابا الان كنطفيو عليها، كنجيبوها مباشره كنطيفوا عليها الزنجلان وكنبقاو نخلطوا مزيان. ضروري هاد العمليه تخلطوا مزيان حتى كتبدا كتبان لكم كتقال الخليط ديالكم، كيبقاش جاري كيتقال كيف كتشوفوا على هذا الشكل. كيف كتلاحظوا فالان الخليط ديالي بدا كيتقال على الاول. الان جبت نفس ليمول ديال السيليكون اللي طيبت فيهم الفينونسي ديالي، وكنبدا نوزع الخليط على هذا الشكل. فهما نحاول ان ما نعمروهمش مزيان حيت كيبقاو يتنفخوا في الفران وكيخرجوا على القوالب ديالهم. دابا كنخليهم يبردوا شويه، فهما كيجيو على هذا الشكل. فقط التحميره اللي خاصها تجيهم، ما تحمروهمش بزاف باش ما تحرقوش لكم. فكيف كتشوفوا هادو هما الاشكال ديالي. نبدا نشكل الفينونسي ديالي، كنهز النوكا، فكندير هذاك الفاصل اللي كيكون لتحت كيكون معسل، هو اللي كندير فوق منه الفينونسي ديالي باش دغيا كيلصق. الا ما لصقش لكم فكديروا الجلوكوز او اللي بغيتو باش يلصق لكم. فكنستمروا على نفس الطريقه كيف كتشوفوا. فهما هادو كيجيو على هذا الشكل هذا. الان غادي ندوز مع الشكل الثاني. كيلات ديال الفينونسي ديالي كيجيو على هذا الشكل. فهذا فقط من عجين واحد انا قلبته ودرت نص نوكا ونص خليت فيه الفينونسي ديال حبه الشوكولا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، يكون خفيف ظريف عليكم.
الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش انكم ديروا ابوني وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وكذلك تبارطاجيوها مع العائله والاصدقاء. وكنتمنى هذا الفيديو انه يكون تستافدوا منه بالنسبه للناس اللي مبتدئين في الحلويات. والى فيديو لاحق ان شاء الله، والسلام عليكم.